البنات خديجة وبشر. اليوم عندنا حديقة الحرية راحة استشفاء في مستغانم. شوفوا هنا كاين بلايص قعدات ملغات، كاين restaurant. دوك نصور لكم واحد البئر، كاين العاب. منها ثاني كاين بلايص. كانوا شاعلين فيها الضوء بصح طفاوه. بسم الله، هذا هو البئر. شوفوا منه كاين بلايص. تما التواليت، واحد يسحق ولا حاشاكم. شوفوا كاين بلايص بزاف من القعد، الزحلوقات. دروك انا في سمتوم راهي خاوية، بصح في اوتو جوي وكاع تتعمر ويجوا يعاودوا كاع. هذيك اللي صورتها لكم اسمها روزا. شوف وبلا ما ننسى نقول لكم كاين زوج اجزاء تاع الفيديو. شوفوا الاولى هذا الجزء كاين دويحات تحليقات، وتما كان كاين خيمة بصح راحوا اصحاب الصحراء يطيبوا لي تاي وكل. هذه الحديقة تاع الصيفية. شوفوا كاين حتى الدويحات. شوفوا هنايا اللي كانوا اصحاب الصحراء يطيبوا خيمة تاعهم هاي الفوق حطوها. وكاين البط بصح كانوا شاعلين تاني الضو هنا في البركة بصح طفاوها. هنا كانت كاينة العودة في هذه. شوف دوك نوري لكم البط. حديقة علامة، اللي جايين من برا ولا قدروا يشوفوا ليكو بطات ليكو حقيقية. الكمي بق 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 كذا قداش هذا الضفدع اللي يدير هكا هكذا. بطة صغيرة هادو كانوا يدابزوا، هذيك البطة صغيرة كانوا يدابزوا هادو بعد صالحوا.